मोहतरम व मुकर्रम उलमाए किराम, कुर्राए इज़ाम, मेहमानान रसूल, आज के इस अज़ीमुश्शान मुसाबक़े में हम अराकीन लजनतुल क़ुर्रा आप तमाम का तहे दिल से खैर मक़दम करते हैं और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें अपनी किताब क़ुरआन करीम से निस्बत का शर्फ़ अता फ़रमाया और जामिया खैरुल उलूम असदाबाद उदगांव के अज़ीमुश्शान अंजुमन लजनतुल क़ुर्रा के 11वें सालाना मुसाबक़े के इनेकाद की और उसमें शिरकत की तौफ़ीक अता फ़रमाई। हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमारे इस मुसाबक़े को अपनी बारगाह में शर्फ़ कबूल अता फ़रमाए। इसके बाद मैं दावत देता हूँ हमारे आज के इस मुसाबक़े की आखिरी कड़ी फ़र अव्वल के मुसाहिम नंबर 1 जावेद कतनल्ली मुतालिम दर्जा अरबी शशुम को मौसूफ़ आएँ और बिरिवायत वर्ष अनिल इमाम नाफ़िअल मदनी मिन किताब शातिबिया तीनों कैफ़ियत में तिलावत पेश करें। أنا أقرأ برواية ورش عن الإمام نافع المدني من طريق أبي يعقوب يوسف الأزرق من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. ما شاء الله. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. سبحان الله. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. وهو على كل شيء وكيل له مقاليد السماوات والأرض. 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 والأرض.
والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. اللهم اجعلنا من المتقين. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض. سبحان الله. والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. اللهم لا تجعلنا منهم. قل فغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. له مقاليد السماوات والأرض. والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. له
مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. ما شاء الله بررت قلوبنا بقراءتك. قل فغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. قل فغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. ما شاء الله زينت القرآن بصوتك. لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد. طوبى لك حين تلاوة القرآن. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدروا الله حق قدره وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه. ما شاء الله ما أحسن قراءتك. سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء
ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا. ما شاء الله. حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا. ما شاء الله، ما أحسن. قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. صدق الله العظيم. قرأ الشاطبي بها على النفذ، وقرأ على ابن غلام الفرس، وقرأ على أبي داود سليمان بن النجاح، وقرأ على الداني. قرأ الداني بها على الشيخ أبي الحسن طاهر بن غلبون، وقرأ على عدي، وقرأ على عبد الله بن يوسف التجيبي، وقرأ على ابن السيف، وقرأ على أبي يعقوب يوسف الأزرق، وقرأ على ورش، وقرأ على الإمام نافع المدني رحمهم الله تعالى.